la société Misen, Broken Institute for Solar Energy, dans le cadre des formations les Kendero, là l'étude et le dimensionnement des systèmes de pompage solaire. Alors les عنده شي سؤال ماشي مشكل يمكن يحطوا في commentaire à chaque fois نحبسوا ونحاولوا نجاوبوا على les questions اللي تحطوهم في commentaire. Alors donc الحصة ديال البارح درنا واحد ليكزامبل ديال لو ديمونسيونمون ديال ان سيستيم فوتوفولتايك دو بومباج سولير. البارح هضرنا على لو شوا دو لا بومب دو جروب موتو بومب. اختارينا لي رادياسيون واختارينا واحد ليكزامبل ديال واحد لو بوي وحسبنا لاش ام تي اللي لقينا فيها البارح. الناس اللي ما كانوش معنا البارح يمكن يرجعوا لا فيديو ديال البارح وغادي يلقاو فيه هاد ليكزامبل اللي خدمنا عليه اللي لاش ام تي لقينا فيها 110 متر. فوالا وخدمنا على ليكزامبل ديال اش اللي هذا جوست ان رابيل ديال هذاك الشيء اللي شفنا داك الحصه المراه بالنسبه للناس اللي كيكونوا معنا ديما. بالنسبه للناس الجداد هذا الشيء غادي تلقاوه في سميتو في لا فيديو اللي داز هذه لقينا فيها 6.78 جو كخوا وحسبنا لو ديبي جورناليير كنا خدينا 80 وهذه خرجت لنا 11.7 متر كيوب بار اور. واختارينا لا بومب داكوغ خرجت لنا واحد لا بومب ديال 5.5 كيلووات. داكوغ دونك هذا بالنسبه la puissance ديال لا بومب ديالنا. قلنا pour le choix ديال le variateur de vitesse قلنا خص la puissance ديال l'onduleur variateur de vitesse ديالنا تكون ديما supérieure ou égale à la puissance ديال l'onduleur. donc puisque la pompe عندنا 5.5 سواء إلا ناخدو واحد الفارياتور ديال 5.5 ولا ناخدو ان فارياتور اللي كبر منها. غنلقاو sur le marché un variateur ديال 7.5 كيلووات. داكوغ غنشوفو لافيش تكنيك ديال الا مشينا لافيش تكنيك ديال هاد الفارياتور شي مارك كيما كانت غادي تلقاو فيها لي كاركتيرستيك. الوغ انا نحاول نقلب على شي فيش تكنيك ديال شي فارياتور. Alors voilà, donc هذا ليكزامبل ديال شي فارياتور ما كتعملهاش لا مارك. الوغ نشوفو عندنا قلنا لا بومب هي 5.5 يعني هاد لي دو الفوق راه كومباتيبل مع لو فارياتور ديالنا. حنا ناخدو هاد الفارياتور ديال 7.5 يعني ديال 10 د الخيل. داكوغ يعني لو كورون ماكسيمال ديالو هو 10 يعني 10 د الخيل. هادي سي لا بويسونس، هادي لا بويسونس اون كيلووات.
هذه horse power وهذا لو كورون ديالو en ampère يعني لو كورون ديالو هو 23 ampère. La plage de tension ديالو هي هذه سي لا plage de tension MPPT يعني ما بين 250 حتى 300. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال لو فارياتور دو فيتيس ديالنا باش غادي نخدمو. الا كانت عندكم شي كيستيون في هاد لا بارتي تقولها. دونك هنا هضرنا على لا كومباتيبيليتي بويسونس ديال لو شون لا كومباتيبيليتي بويسونس ديال لو فارياتور مع لا بومب. قلنا خص الفارياتور يكون سوبيريور و ايغال. دونك داكشي علاش خدينا هذا اللي كبير على هاد لا بومب ديالنا هو 7.5. يمكن نختارو اوسي 5.5 مي من الاحسن ان يكون ديما الفارياتور كبير عليها، ما يكونش عاوتاني كبير بزاف. ماشي تكون عندنا بومب 5.5 وندير لها فارياتور ديال 18.5 بزاف، غتكون عندنا اون بيرت او نيفو ديال لو روندمون ديال لو سيستيم ديالنا. D'accord, donc هادو هما لي كاركتيرستيك ديال الفارياتور ديالنا. لا بلاج دو طونسيون 250-800، لا بويسونس 7.5 كيلووات et لو كورون ديال 23.1 امبير. الوغ نمشيو ليتاب سويفون. اون فوا كنختارو اختارينا لوندولور ديالنا لي لا بلاج دو طونسيون ديالو هي 250 و لو كورون ديالو هو 23 امبير و لا بويسونس ديالو هي 7.5 كيلووات. داكوغ. الوغ دونك كنحسبو لو دونك هادشي اللي عطا الله السي محمد، داكشي اللي كاتبين في لافيش تكنيك ما كتهمناش لا مارك، مي اللي كيهمنا هو هاد لي كاركتيرستيك. داكوغ. الوغ اول حاجه كنحسبوا لو نومبر ماكسيمال ديال لي موديول انو با ديباسي اون سيري، يعني اللي ما خصكش ديباسي اون سيري. شحال كتساوي لا طونسيون ديال موندولور ماكسيمال يعني 800 وكنقسموها على لا طونسيون ديال الموديول ا موان دي دوغري. كما تعرفوا تفير دو لا تمبيراتور على ان موديول فوتوفولتايك ان كل ما طلعت لا تمبيراتور كتنزل لا طونسيون، وكل ما نزلت لا طونسيون كطلع لا تمبيراتور. هاد لا بارتي فين امتى غيكون عندنا هاد المشكل ان لا طونسيون تنزل، لا تمبيراتور تنزل ولا لا طونسيون تزاد. اون جينيرال في لي فير في البلايص اللي باردين بزاف في الصباح بكري يلاه كتخرج الشمس كيكون الحال البارد، يعني لي بانو كيكونوا باردين و يلا الشمس خارجه، يعني يلا كيبدا لي كليرمون في ديال لي بانو. يعني اون فوا لو بانو يتيكليري كيجينيري لا طونسيون، ولا كان بارد كيولي جينيري لك واحد لا طونسيون اللي كديباسي لا طونسيون ا فيد. سكي في كنحسبوا حنا هاد لا طونسيون اللي يمكن يوصل لو بانو ديالنا. داكوغ. الوغ باش كنحسبوها مثلا كنمشيو لافيش تكنيك كنشوفوا هاد لو كوفيسيون بيتا اللي هو اللي كنلقاوه في لافيش تكنيك ديال لو موديول فوتوفولتايك. الوغ نشوفوا شي فيش تكنيك ديال ان موديول فوتوفولتايك. عندكم دي كيستيون حاولوا انكم تحطوهم في كومونتير. الوغ دونك هذه هي لافيش تكنيك ديال ان موديول فوتوفولتايك. نحاولوا نقراو لي كاركتيرستيك اللي غادي يهمونا او نيفو ديال لو شوا ديال لو ديمونسيونمون ديالنا.
Donc, bien sûr, les caractéristiques électriques. Voilà, donc les caractéristiques électriques كنشوفوا la puissance. مثلا حنا نخدموا بهذا البانو ديال 275 watt crête. Donc les caractéristiques ديالو la tension à vide, le courant à court-circuit et le courant au point maximal de puissance et la tension au point maximal de puissance. Et voilà, après, les paramètres les le 15, c'est le dimensionnement des fusibles. Au les paramètres. Donc, coefficient température ديال la tension. هنا la tension ديالنا كتنقص إلا تزادت الحرارة كتنقص ب moins 0.03 تقريبا باش كل دوغري اللي كيتزاد. داكوغ دونك يعني ناخدو هذا هو البيتا ديالنا في هذيك لا فورمول. هذا هو بيتا. داكوغ الوغ نمشيو لا فورمول ديالنا هي هادي. دونك بيتا لقيناه moins 0.308. D'accord, la VOC هي هادي هي 38.2. دونك 38.2. دونك إلا درنا لابليكاسيون نيميريك هادي غادي تعطينا 42 فولت. داكوغ يعني لو بانو ديالنا موان دي دوغري كيوصل 42 فولت. دونك لابليكاسيون نيميريك هنا تولي عندنا 800 مقسومة على 42 تعطينا 19. يعني 19 الموديل هو لو ماكسيموم اللي مخصنيش نفوت في هاد لو موديل. إلا عندكم دي كيستيون في هاد الكالكول حاولوا انكم تحطوها في كومونتير. دونك لو نومبر ماكسيمال ديال لي بانو اللي ما خصناش نفوتو اون سيري هو 19 بانو. داكوغ الوغ نشوفو لو نومبر مينيمال. سي توجور لو نومبر لا طونسيون مينيمال ديال الفارياتور هي 250 راه كاينه في لافيش تكنيك. كنقسموها على لا طومبيراتور ديال الموديل اللي وصلت 70. هاد 70 راه يمكن تبدل ترجعوا لهذيك الحلقه ولا هذيك الحصه اللي كنا تنهضروا على ليفي ديال الطومبيراتور في لو شون في لو موديل على لي موديل فوتوفولتايك. راه فيه لا فورمول باش كنحسبوا هاد لا طومبيراتور ديال الموديل. Voilà. Alors, donc, si Mustafa Tahiri عطانا قالك le problème souvent en hiver il y a la souffrance dans les disponibilités de l'eau chaude dans les robinets
lors des pertes avant la sortie de l'échelle de solution. السي مصطفى الطاير هادشي اخويا خارج، هادشي اخويا خارج على الموضوع. حنا كنهضروا على لي سيستيم دو بومباج سولير، داكوغ، يعني ما كنهضروش على سولير تيرميك، داكوغ. كاينه واحد لا كيستيون على عند سعد النابوزي، quelle est la particularité des PV Harcourt, donc يعني les Harcourt يعني هادوك لي سيلول جداد اللي كيتقطعوا على النص. انا صيفط لكم لا كيستيون، الا كان شي واحد عنده شي جواب على السي سعد يحاولوا يجاوب عليه. ابخي نرجعوا لهاد لا كيستيون ديالك السي سعد، ونكملوا لا بريزونطاسيون ديالنا. دونك في هاد الحاله دونك بيطا عندنا قلنا ناقص 0.308. الفي ام بي عندنا في لو بانو هي 30 تقريبا، نرجع نشوف، هي هادي 30.9 تقريبا 31 30.9. ابليكاسيون نيميريك ديال هاد لا فورمول كتعطينا ان هادي غادي تساوي 25 فولت. من كنديرو 25 هنا غتعطينا 10 ديال لي موديل، يعني لو مينيموم. هاد الفارياتور ديالنا لو ماكسيموم ديال لي بانو اللي خصنا نديرو ليه اون سيري هو 19. لو مينيموم هو هو 10 ديال لي بانو، داكوغ. هذا بالنسبه للكومباتيبيليتي طونسيون. ابخي لا كومباتيبيليتي انتونسيتي، لو اي ماكس ديال لوندولور راه شفناه قبيله في لافيش تكنيك هو 23 امبير، وهاد لو بانو ديالنا فيه 9 شي حاجه، دونك غتعطينا جوج. يعني لو ماكسيموم ديال لي شين اللي غادي نديرو لهاد الفارياتور هو جوج ديال لي شين. الكيستيون ديال عثمان عفان، لا تكون التمبيراتور مين اي ماكس سينيالي في لافيش تكنيك دو بانو. اون جينيرال اخويا هادو في لا تمبيراتور مينيمال كنخدمو ا موان دي دوغري. لا تمبيراتور ماكسيمال il dépend ديال البلاصه فين غادي تانستالي لو بانو ديالك. عندك واحد لا فورمول كتشوف الماكس ديال لا موين ديال لا تمبيراتور ديالك شحال غتوصل في هذيك البلاصه، وهي باش غادي تحسب سميتو، هي باش كتحسب لو نومبر ديال لي بانو ديالك، لا تمبيراتور ديال لي بانو ديالك، داكوغ. يعني il dépend ديال les conditions ديال la température في le site ديال l'installation. il dépend pas زعما ديال البانو، داكوغ. alors après كنحسبوا لا بويسونس كريت في الحصه اللي دازت. قلنا راه هادو راه كيعطيونا لا بويسونس ديال لا بومب. الا قسمتي لينيرجي على هذا لي رادياسيون يعني ديال اش، راه كيعطيوك لا بويسونس ديال لا بومب ديال. وعندنا سي بي هي لو كوفيسيون دو كوريكسيون اللي كناخدوه 0.8. لا بومب الموتور اللي اختارينا هو 5.5 كيلووات.
غنقسمو على 0.8. دونك شحال غادي تعطينا؟ الوغ بالنسبة الناس اللي سولو على لو نومبر ماكسيمال و مينيمال إلا خرجت لينا الفاصلة، إلا كتحسب لو نومبر ماكسيمال كدير مينوراسيون، إلا كتحسب لو نومبر مينيمال كدير ماجوراسيون بالنسبة لا فيرغول. يعني كتحسب لو نومبر ماكسيمال ديال لي بانو، يعني في لو نومبر دي شين و لو نومبر ديال لي بانو ماكسيمال بار شين كدير مينوراسيون، و في لو نومبر مينيمال ديال لي شين غادي دير ماجوراسيون. يعني 6.8. دونك ابخي يمكن لينا دابا نشوفو لو شيما ديال الانستالاسيون ديالنا كيفاش غادي نديرو ليه. يعني غتخصنا تقريبا 6.8 كيلووات كريت بالنسبة لانستالاسيون ديالنا. Alors, donc, قلنا le variateur, le min ou le max ديالو هو 10.8. Le nombre total ديال les panneaux هو la puissance crête على la puissance unitaire. donc شحال غتعطينا؟ 6800 اللي لقينا قبيله مقسومة على 275 ديال البانو. غتعطينا 25 موديول. دونك هذا هو لو نومبر كالكولي ديال لي موديول انستالي بالنسبة لو شون فوتوفولتايك ديالنا. داكوغ. الوغ غادي نشوفو دابا كيفاش غنديرو الانستالاسيون ديالنا. الوغ دونك عندنا لو نومبر ماكسيمال ديال بالنسبة لو فارياتور ديالنا، لو نومبر دي بانو بالنسبة لو فارياتور ديالنا هو ما بين 10 تال 19 اون سيري، وما بين 0 و 2 بالنسبة هذا اون سيري و هذا اون باراليل. داكوغ. يعني هاد 25 غنشوفو لا كومباتيبيليتي مع هادشي اللي عندنا هنا. الوغ هاد 25 ميمكنش نديروها كاملة اون سيري. داكوغ. علاش؟ حيت فايتة 19، و إلا قسمناها على جوج يعني 26 13 سي فغي أن هذا فايت 10، ولكن إلا عندك بومب ديال 380 فولت من الأحسن ديما لا طونسيون ديال الشون فوتوفولتايك ديالك تفوت لا طونسيون ديال البانو ديالك. دونك من الأحسن ديما أنك تكون فايت بالنسبة لي بومب ديال 380، من الأحسن أنك تكون فايت ديما 15 موديول ديجا اون سيري. داكوغ. يعني هنا في هاد الحالة غنديرو جوج ديال، نتمناو ان وصلتكم الفكرة ديال هادي سي لو نومبر ديال لي بانو لي انستالي لي كالكولي مي لي انستالي باش نفيريفيي باش نفاليدي هاد لا كونديسيون ان لو فارياتور ديالي إلا كان عندي لا بومب 380 خص ديما لو شون فوتوفولتايك لا طونسيون ديالو تكون فايتة لا طونسيون ديال لا بومب ديالي. دونك باش ديباسيها غالبا خصك تفوتها تقريبا ب 15. في هاد لو تيب ديال لي بانو ديال 60 سيلول تكون غالبا فايت 15 بانو. يعني هنا غنديرو جوج ديال 15، يعني غنديرو
minimum 30 موديل. دونك هذا 30 موديل هي اللي غادي تعطينا هذاك لو بوزوان اللي بغينا. الوغ هاد لو فارياتور دو فيتاس اللي شرينا راه يمكن نديرو ليه حتى تقريبا 38 موديول الا بغينا نريسبكتيو هذاك لو كالكول اللي درنا. الوغ الا درتي 38 بيان سور راه غتخدم لا بومب ديالك و كتولي كتلعب على هاد لا كور. دونك هادي سي لا بويسونس وهذا هو الوقت. الوغ الا عندك واحد لا بومب عندها واحد لا بويسونس، هادي سي لا بويسونس ديال لا بومب، وعندك واحد لو شون فوتوفولتايك. هاديك واحد لو شون فوتوفولتايك يمكن يكون عندك واحد لو شون فوتوفولتايك صغير، يعني تكون لا كورب ديالو هكا، يعني هاد لا بومب ما عمرها توصل نومينال، الفارياتور ما عمرو غيوصلها ل 50 هرتز. الا زدتي في لو شون فوتوفولتايك ديالك غتولي لا كورب ديالو هكا، يعني في هاد الحالة غيولي يوصلها ل 50 هرتز غير في هاد الوقيته. الا كان عاوتاني واحد لو شون فوتوفولتايك كبير غيولي بحال هكا، غيولي يوصلها ل 50 في هاد لا بيريود، وهنا مكتخدمش في 50 وكتزيد عاوتاني، يعني ما حدك كتكبر لو شون فوتوفولتايك ما حدك كتكبر بهاد لا كورب. هاد لا كورب ان لا بومب ديالك لا بومب ديالك انها توصل 50 هرتز. ولكن المشكل مثلا الا جبتي واحد لا بومب واحد لو شون فوتوفولتايك اللي كبير بزاف اللي غيشد لك مثلا حتى لهنا، المشكل اللي عندك هو هاد لا بارتي، ان هاد لا بارتي كاملها حيت لو فارياتور كيولي ليميتي لا بويسونس ديال لو شون فوتوفولتايك ديالك، يعني غيكون عندك مشكل او نيفو ديال ان لو شون فوتوفولتايك كيولي سور ديمونسيوني، يعني هادشي كامل اللي فايت كيولي سور ديمونسيوني، كيولي كيضيع. دونك من الاحسن انك في هاد الحاله انك تشري واحد لابومب اللي لا بويسونس ديالها مثلا كبيره هنا باش تستافد من هاد لينيرجي اللي عندك هنا، يعني هاد لو ديبي اللي عندنا. يعني ما كايناش فريمون اوتيليتي انك تسور ديمونسيوني بزاف لا بومب ديالك. كاينين الناس اللي هذاك لو فاكتور هذا حنا خديناه 0.8، كاينين اللي كيحسبوا كيوصلوه حتى ل 0.5 0.4، يعني لو شون فوتوفولتايك كيولي له دوبل ديال لا بومب، وكيقول لك ان لا بومب خدامه مزيان، ولكن خصك تشوف انت هاد لو سور بلوس اللي عندك هنا اللي كيضيع واش مزيان ولا ما مزيانش. الوغ سي vous avez des questions حاولوا انكم تحطوها في كومونتير. السي محمد صابري قالك بارفوا كيقولك لو نومبر دي شين كيساوي لو اي ماكس سور لي اي سي سي فوا 1.5. واخويا يعني كتولي كتماجوري لو كورون اكور سيركوي بواحد 1.25 ب25%. وراه اصلا لو ماكسيموم ديال لو كورون اللي وصلوا لو بانو فوتوفولتيك هو لو كورون اكور سيركوي. وما غاديش تقول لي ان لو كورون نومينال ام بي بي غتكون توصل لواحد الوقيته اللي غيفوت فيه ان البانو يجينيري واحد لو كورون اللي كبر من لو كورون اكور سيركوي. هاد القضيه ما عمري شفتها خويا، و 25% بزاف. يعني مثلا نديرو ان كالكول، مثلا هاد البانو فيه 9 امبير فوا 1.25، يعني البانو ديال 9 امبير غيولي برودوي تقريبا 12 امبير. محال واش كاينه هاد القضيه، السي محمد جو كرو.
انا ما في لا بومب سي 8 عفان قال لك واش نقدروا نخدموا شي بومب سورفاس. الا كانت نفس لا بويسونس ولا بويسونس قل منها راه غادي تخدم ماشي مشكل. غير هو الا كنتي بغيتي تخدمو بنفس الفارياتور، لو باراميتراج ديال الفارياتور ديالك كديروه على لا بومب الكبيره، ولا بومب الصغيره كدير لها واحد البروتيكسيون اكسترن حيت ما غاديش يبروتيجي عليك الفارياتور باقي. خديجة سي با كلير هاد لا ديرنيير انفورماسيون كومباتيبيليتي طونسيون. يعني ديما الا كانت عندك اون بومب ديال 380 خص ضروري لا طونسيون ديال لو شون فوتوفولتايك من الاحسن سي ريكوموند ديالنا لا طونسيون ديال لو شون فوتوفولتايك تكون كبيره على لا طونسيون ديال لا بومب. يعني الا درتي 10 ديال البانو مثلا يلا غتكون عندك 250 فولت 250 فولت او نيفو ديال لو شون فوتوفولتايك ديالك. الوغ الا بغيتي تخدمي الفارياتور ديالك غيديماري سي فغي، ولكن الا بغيتي توصلي مثلا 380 راه الفارياتور باش يوصلها سي اون كيستيون دو بويسونس، يعني غيولي ينقص في لو كورون باش يزيد في لا طونسيون، غيولي ابيسور دو كورون سكي ديكونسيي بويسك عندك ان جينيراتور دو كورون. داكشي علاش سي من الاحسن ديما لو شون فوتوفولتايك ان لا طونسيون ديالك تكون ديما كبر من لا طونسيون ديال لا بومب. هشام جبار الفارياتور دو فيتاس يقدر نزيدو ليه une autre source comme l'éolien pour la pompe journée. L'éolien يعني pour les petites puissances je crois les petites puissances غالبا كيكونوا à courant continu. إلا كانت compatibilité assez de tension يعني باش تدخلها في لا بارتي يعني في لا بارتي assez DC ديال الفارياتور، إلا كانت assez de puissance سي بوسيبل انك تدخلها في لو فارياتور ديالك. واللي كانت التيرناتيف اوسي راه عندك سميتو التيرناتيف، عندك لونطري التيرناتيف ديال الفارياتور، وكتكون بوسيبيليتي تدخل جروب الكتروجين ولا لو ريزو الكتريك سواء افيك كومبونساسيون الا كان الفارياتور عنده هاد لوبسيون ديال كومبونساسيون ديال الانرجي، ولا كديزاكتيفي كاريمون لو السولير وكتخدم بان اوتر سورس دينيرجي. Triphase, il existe des variateurs qui peuvent fonctionner plusieurs avec des possibilités de programme pour le métrage de chaque point. وي نورمالمون كان في هذيك الدردشه اللي كنديرو بالليل كان معنا السي محمد، وكان درنا واحد ليكزومبل ديال الباراميتراج ديال واحد لو فارياتور، وفيه هاد لوبسيون انك بارامتري على بليزيور بومب. داكوغ يعني كانت فيه هاد انا ما عمري شفتها زعما ولا جربتها، ولكن في داك النهار فاش درنا هذيك الدردشه ديال واحد العمق ديال لي فارياتور كان السي محمد من لا سوسيتي انرجيز قال لنا هاد القضيه، وكانت في لي باراميتراج ديال واحد لو فارياتور. محمد صابري دونك قال لك علاش درنا 15 واخا 13 فوا 38 غتعطينا 422، ولكن اخويا راه ديك 38 في 25 دوغري، يعني في لي كونديسيون ستاندار دو تيست. داكوغ
نورمالمون خصنا نختارو كتر، يعني تاخد مثلا 380 وتقسمها على لا طونسيون مينيمال ديال لا بومب ديالك اللي هي شحال هي، اللي هي لي بانو ديالك لقينا فيهم 25 غتعطيك 15.2. داكوغ، ما كنحسبوش باقي بهادوك لي كاركتيرستيك في كونديسيون ستوندار اخويا، كنحسبو بلي كاركتيرستيك لي كاركتيرستيك افيك لي في ديال لا طومبيراتور، يعني بهادوك لي طونسيون الجداد اللي حسبنا، يعني ولا البانو ديالنا الام بي بي ديالو هو 25 ولا في او سي ديالو هي 42. داكوغ، داكشي علاش خرجت لينا 15، يعني غدير 15 فوا 25 حيت البانو خرج لينا قبيله فيه 25 فولت الى وصل 70 دوغري. Ah oui, oui, c'est vrai que هذا هو لو رول ديال لا بلاج ديال الام بي بي تي، ولكن خصك تعرف السي ياسين ان لا ريشيرش دو بوان ماكسيمال دو بويسونس راه كيخدم في اون بلاج، يعني باش عنده اون بلاج دو ريشيرش ما يمكنش ما يمكنش انت تعطيه في لو شون فوتوفولتايك مثلا 250 وتسناه يدير لك لا ريشيرش دو بوان ماكسيمال دو بويسونس. مثلا الا عطيتيه 800 غيدير لك لا ريشيرش ما بين 800 و 250. درتي عطيتيه 700 دير لك لا ريشيرش ما بين 700 و 700 و 250، يعني راه كيتبع هو هذاك لا كورب ديال لو شون فوتوفولتايك اخويا. داكوغ، يعني باش ما كانت لا طونسيون كبيره، يعني واصله للماكس ديال الام بي بي تي، باش ما كنحسن في لو شون فوتوفولتايك ديالك. بيتا تريفازي قال لك شنو كنقصدو ببيتا. بيتا كنقصدو بها لا كوفيسيون دو طومبيراتور اللي غادي نلقاوه في لافيش ما كتلقاوش هذا، ما كتلقاوهش حيت بزاف ديال لي زانستالاتور ما عمرهم خدموا بلافيش تكنيك ديال البانو، كيخدموا غير بالبلاك سينياليتيك، وداك الشيء اللي في لا بلاك سينياليتيك راه ما كافيش. الوغ دونك هذه هي بيتا. بيتا هي لو كوفيسيون دو طومبيراتور طونسيون، هي هادي. بالنسبه للناس اللي ما فهموش مازال ما فهموش مزيان هاد الكالكول ديال لي فيت طومبيراتور، راه ديجا دوزناه، ما غاديش نعاودو نحسبوه. راه كاينه واحد لا فيديو، الا دخلتو لاشين يوتيوب ديالنا غتقلبوا على لا فيديو ديال لي فيت دو طومبيراتور على لي موديل فوتوفولتايك، ولا بالعربيه تاثير الحراره على الالواح الشمسيه. راه حسبنا فيه هاد الشيء وشرحنا فيه البيتا وهاد الشيء شنو كتعني. بن خليفه، واش يمكن لينا نخدمو اون بومب مونوفازي 220 افيك ان فارياتور تريفازي 220؟ لا ضرورة خويا خصك ان فارياتور مونوفازي. كاينين يا اما تشري فارياتور نيشان مونوفازي، ولكن سيدي كونسيي حيت لو روندمون ديال لي بومب مونوفازي راه ناقص بارابور لي بومب يعني مونوفازي 220، راه غتكونسومي ليك بلوس دينيرجي على 220 تريفازي. داكوغ، سوا الى عندك ان فارياتور 220 تريفازي، كاينين اللي فيهم لوبسيون ديال انك تبارامتريه باش يولي مونوفازي. فهاد لو كان يمكن يخدم لك هاد لا بومب ديالك، ولكن خص ديما يبقى فيها هذاك الكوندونساتور. داكوغ، ولكن من الاحسن انك ديما تخدم بدي بومب تريفازي باش تربح او نيفو ديال لو روندمون ديالك. إلا كانت عندك لا كومباتيبيليتي بويسونس اخويا سي ياسين، إلا عندك لا كومباتيبيليتي بويسونس و طونسيون ماشي مشكل واخا ما تاوغمونطيش من النومبر ديال لي شين،
ولكن اون جينيرال راه لو فارياتور مع لا بومب راه ميم لو نومبر ديال لي شين راه كيجيك تقريبا بحال هو اللي كيكون كومباتيبل مع لا بومب ديالك. Si Yacine, pouvez-vous nous expliquer on utilise quand secondaire. ما نفهمش هاد الكيسيون ديالك السي ياسين. كتب لي اخويا الله يرحم والدين جمله مفيده باش نفهم لا كيسيون ديالك. ماهر ايوب النومبر دي الشين هي لو كورا ماكسيمال ديال الفارياتور وكتقسمو على لو اي سي سي ديال البانو ديالك. هذا هو لو نومبر ماكسيمال ديال لي شين اللي ما خصكش تفوت الفارياتور ديالك. Cette triphase est pour les pompes auto-variantes. هذا خويا ما عرفتهمش اخويا هاد لي بومب اوتو فاريونت باش نقول لك ما عمري سمعت بهم. اول مره كنسمع بهم ما تنقلب نشوف كيفاش دايرين يا بخي حتى شي حصه اخرى وعاود تفكرني ونشوف حيت ما عرفتهمش شنو كيقصدوا بهم. Camara Imagine, on peut faire une installation d'un kit solaire autonome avec la pompe et ça marche bien. Oui, ça va marcher. Une fois il a un système autonome avec batterie, en général كنديروها إلا كانت عندنا شي بومب صغيرة مثلا ديال الدار اللي ديال نص خيل ولا كيلكو وات اللي ما كتحتاجش بزاف ديال الماء، الوغ كتخدمها بان ان اوندولور سامبل ماشي مشكل حيت ما كتحتاجش بزاف ديال لينيرجي. Déjà, c'est possible d'utiliser une pompe monophasée et c'est la différence entre monotriphasée dans le pompage solaire. ما فهمتش مزيان لا كيستيون ديالك، ولكن الا كنهضروا على اون بومب مونوفازي يعني في لي زونغولمون ديالها في البوبينات ديالها فيها غير جوج ديال لي زونغولمون، ما فيهاش ثلاثه ديال لي زونغولمون. يعني كتزيد واحد الكوندونساتور pour le démarrage, d'accord. يعني إلا عندك انت واحد الفارياتور تريفازي اللي فيه لي فاز إكيليبري، اون فوا كديرها كتحرك لا بومب ديالك. دونك من الأحسن ديما يكونوا عندك دي موتور اللي عندهم ثلاثة ديال لي زونغولمون، ثلاثة ديال البوبينات.